وعيت على الدنيا لوحدي. أنانية الصغيرة ما كانت مرحبة بوجود طرف آخر يشاركني في التواجد والاهتمام. كبرنا شوي وكبرت مشاكلنا. ولا يومك وحنا شيل وحط على كل صغيرة وكبيرة. يا أخوي اسمعني، عود بالله انطلقت عليك ما يصير الكلام ده. اسمع مني يا أخي، أنا ما قلت شيء، أنا ما حاقق كل الكلام اللي قلت. ما تبى الله يهديك، على كثر هالاماكن ما لقيت الا هالغراز. بس والله مكان حليل. ولا رضينا. عطى صقر كادر اخوك، اصبر. كل الخلافات تستسلم لطبيعتنا، الشراكتنا الطويلة في الزمان والمكان. السلام عليكم. هذه الشراكة العظيمة محكومة منذ الأزل بقوانين الحب والرحمة.